Hi. السلام عليكم. سلام، كيفك؟ تمام، وانت؟ الحمد لله زين، ما شاء الله، والله ما شاء الله، c'est la première fois نشوف هاد العينين. من وين انت؟ انا من الجزائر، عايش بايطاليا، وانتي؟ اهلا وسهلا، من سوريا. اه سوريا، انا بعشق الشاورما تبعكم. الشاورما تبعنا ضاربة ترند. السوريين يطبخوا لنا الشاورما. انتو شو اكثر اكلة مشهورة عندكم؟ اللوبيا والعدس. لوبيا. والعدس. نحن عندنا شوية لوبيا، عندنا كمان نحن اللوبيا. لا احنا اللوبيا، احنا شغل اللوبيا زدنا بيها، كما نفهمك انا نتقهووا بيها، نفطروا بيها ونتغداو بيها. اللوبيا même jus في كي يكون الشتا وكاع يديروا لنا jus تاع اللوبيا، سيليما اللوبيا على بالك. شوال ما نحكيلكش على الصواريخ في الليل. اللوبيا بتيجي حبات بيض. حبات بيض هذه لما تضربها في الليل، اقسم بالله الثقه الثقه تهدرها مسكينه، الثقه تهدرها طب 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 طب، تحس بقرقابو. هي كتير طيبة اللوبيا عندنا، نحن بنطبخها كتير. نحن كمان عندنا اللوبيا بس بتختلف عن لكم. لا احنا قلت لك زدنا بيهم شي كيف كيف. شكله جوعان، شكلك جوعان مو؟ والله راني كتير جوعان، فقتيلي والله كتير جوعان. Okay. بدي اتزوج كي تطبخ لي وحده، تطبخ لي. لو كنت متزوج كانت تطبخ لي زوجتي. يلا الله يزوجك. انت تاني ان شاء الله ربي يرسل لك واحد، يا تكملي يا يكملك ان شاء الله. ليش حاطط طاقية؟ طاقية عندنا الشمس، احنا عندنا الشمس كتير. افتح عنا الشمس. انا في المالديف الان، انا في المالديف. Okay، كيف الجو عندكم؟ اوه كتير حلو في المالديف والله كتير حلو، بس مصاري كتير غالية هنا مالديف. اللي بده يعمل سياحة بده يدفع. انا بدفع، انا فحشوش. انا je paye. مرحبا.